لقد بنينا بيوتنا حيث ولدنا بحب وصبر على أرض غير مستقرة، ثم انهار كل شيء مرة بعد مرة في كل مكان حولنا. ومن يومها صارت حياتنا كمن يمشي حافي القدمين على قطع حادة من الزجاج. لم يكن رحيلاً بالنسبة لي، بل كنت أنتزع نفسي انتزاعاً بعيداً عن صوت أبي وعن حضن أمي. كنت أنتزع نفسي من نفسي وسط ليل حالك الظلمة. من الآن فصاعداً لم يعد أمامي سوى المضي وحيدة في طريق موحش. أمضي في طريقي وسط ضجيج السيارات الثقيل، عالم فقد الرؤية. أمضي في طريقي خاوية اليدين، جسدي مثخن بالجراح، مطاردة، عيناي لا تعرفان النوم. أمضي في طريقي مع كل خطوة يزداد بعدي عن صوت أبي وعن حضن أمي. وأخيراً يلقى الجسد راحته عندما يجد هنا من ينتظره، عندما يجد من يمد له يده دون شروط. هنا أستطيع النوم لساعات دون أن أستيقظ مفزوعة. أسمع صوت أنفاسي يتردد، أغمض عيني في طمأنينة. أعلم أن هذه ليست نهاية الليل ولا نهاية الظلام، ولكنني وسط الطريق، لم أعد وحيداً.